مرحبا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. رجعت لكم بفيديو جديد. طبعا فكرة فيديو اليوم العب مع الاجانب ليوم كامل. طبعا انا يعني ما بعرف صراحة شو حاعمل، يمكن حنسرق بيوت وهيك يعني. طبعا هي بس يعني انه عرفتوا يعني، بس هي لانه باللعبة اكيد. فقبل ما نشاهد الفيديو ما تنسوا تشتركوا تحت القناة، تفعلوا زر ال like، تفعلوا زر الاشعارات عشان كل فيديو انا انزل يوصلكم باسرع وقت. يلا نروح للفيديو. طبعا انا هلا حترجم لهم شو عم بحكي لان هن اكيد حيحضروا هذا الفيديو. فيلا خليني اقول لهم قولوا hi. Okay okay. ف okay, so now we're going to begin this video and rob houses. So first now we're going to be small. Okay, هلا عم بقول لهم انا هلا حنصير صغار وعم ترجم لهم يعني ايش قلت لكم. Be small. Okay, طبعا نحن هلا حنسرق بيوت وهيك يعني، عرفتوا يعني ليصير الفيديو action. Okay, هلا انا ما بعرف لا داعي للبيت يعني، بس انه okay بنشيله لانه okay okay we are going to rob houses. Okay, لا عم بقول لهم طبعا نحن هلا حنسرق بيوت يعني هي بس لانه باللعب يعني عم نطقطق هيك شيء تقريبا. Okay, طبعا نحن هلا لازم نسيت، ما شاء الله عليك نسيتي، she forgot. Okay, so we're going right now to rob the houses. Let us be خلينا نصير يعني نحط كل جسمنا أسود. Let us put the character black so nobody will know that we wait. We have to tell if we get banned. Okay, عم بتقول هلا هي انه لازم نقلكن اذا نحن يعني حننطرد من البيت، عرفتوا؟ Okay, so خلينا هلا نروح نلبس تياب غير طبيعيين. Okay, يلا. And if we get banned we have to okay, فهمت اللعبة. Okay, خليني اشرح لكم هلا. طبعا مثل ما هي هلا شفتوا شو قالت، اذا نحن انطردنا من بيت حدا او حدا شافنا يعني طردونا من البيت، لازم نعمل تحدي. يعني هو بينقولنا تحدي كتير صعب ولازم نحن نعمله وننفذه. Okay, طبعا يلا خلينا نقول لهم اي بيت يروحوا. روحوا بيت 22 طلب. Okay, هن okay جابوا لنا بيت، يلا وفروا علينا. طبعا نحن هلا لازم نتسلسل. Okay, ايوه يلا يلا. Okay okay okay, now we're going to steal or to rob this house. Actually I'm so good at stealing the houses. Okay, عم بقول لهم انه انا كتير منيحة اني لما اسرق البيوت وهيك يعني، بتعرفوا انا انتوا بس حطوني بهالشغلة، انا كتير منيحة الصراحة يعني. Okay, انا بفجر وانتي خدي المصاري، يلا اهرب. تمت المهمة بسلام ونجاح، والآن سوف نذهب إلى البيت التالي. Sorry كتير اللي عم تحضر هذا الفيديو، بس انه يعني okay. So now we completed the mission and let's go to the another house and rob the people houses. So I'm sorry who is watching this video, like who I robbed the house. Whose house is this? Okay, whatever is this girl that watching this video and it's her house, don't be sad from me, okay? Okay, يلا خلينا نروح، يلا نتم المهمة على نجاح ان شاء الله. Okay, يلا نفوت البيت، نفوت البيت. Let's go in the house. Okay, inside the house I mean. Okay, يلا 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 يلا. وفتن وفتن يلا. Okay, I came in. ايه وي. Oh, oh my god, I can make it drop some money, drop all my money. Okay, هلا. هلا عم بقول لهم يعني عم غني لهم غنية مثل ما بتعرفوا. السلام عليكم. يلا نروح بعيد. اجا المهندس، اجا المهندس. يلا هروب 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 هروب. محمد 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 محمد. Lexi, where are you, Lexi? Julia, where are you? I forgot where's the safe. الله أكبر. Okay, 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 wait, wait, wait. Okay, now. Okay, so now, right now, we're going to go to which house? 16. Okay, خلينا نقول لهم رايحين احنا هلا على بيت 16. طبعا قلب الفيديو كله اجنبي، بس انه كمان نشرح لهم يعني، لان هن اكيد حيحضروا الفيديو. الله اكبر. يلا دخول تام. يلا ايوه ايوه. Come on, come on, you guys. I'm not going to finish this video without you guys. Okay, I forgot where's the place of their safe. Okay. Oh, I think I'm doing this in real life. عم فكر حالي انه يعني حاسه حالي عم بعملها عن جد، يعني على الحقيقة عم بسرق شيء على الحقيقة. يلا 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 يلا. ايوه ايوه. خلينا نقول لهم 21. Okay، عم بقول لهم بيت 21. You guys steal it, steal it. Okay، عم بقول لهم انتو هلا دوركم انكم تسرقوه، لانه انا يعني طبعا كل شيء عم بسرقه، فهن دورهم يعني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم تالا من قناة تالا. طبعا هيدي انا اخذتها من حدا يعني، عرفتوا؟ سلكولي سلكولي. Okay، يي فاتحة فاتحة فاتحة. حظك حلو، حظك حلو، صدقيني حظك حلو كتير حلو. Okay، ان شاء الله خليكي بعقلك وهيك يعني. Let's go to house 22 22 22. Okay، 22. Okay، يلا ادخل، يلا ادخل، يلا بسرعة، يلا بسرعة، يلا. الله عليك يا تلتولة، الله عليك يا تلتولة. هجوم الحرب، الله عليك. ومأسي يشوط الكرة ويتفجر البنك بالمفجرات شو بعرفني شو اسمها. الله عليك يا تلتولة. Oh my god, oh my god. وحدة صار عندها banned، وحدة طردتها. تلا تلا، حاسألهم مين got banned. Who got banned؟ مين انطرد من البيت؟ Okay يا حلوين، اختاروا لي شيء اعمل لهم اياه لانهم انطردوا من البيت طبعا. Okay، حاختار لهم. Okay، I dare you، بتحداكم، بتحداكي انه تفوتي، انك شو نعمل ال dare؟ انك I dare you to I dare you to steal the bank. عم قلها تحداكي انك تسرقي البنك. يلا نروح، يلا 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 يلا، احضرك، يلا انا هلا صورك، دورك تصوير، يلا. I'm going now to follow you. Oh my god, wait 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 wait. شفتوا؟ ما شاء الله علي بعرف احكي English. Okay، طبعا خلينا هلا نروح نلحقها. حصورك. Now it's your turn. I will show them how you were stealing the bank. Of course it's a bad thing, but it's just a game. So يلا هدي شوي علينا يا حبيبتي. Calm down Lexi, calm down, okay? You need to calm. بسم الله الرحمن الرحيم. يما سرقتها وخلصت. كيف؟ Okay، ما علينا، ما عرفنا نصورها، ما عرفنا نصورها. طب خلينا نشوف البنك. ليكوا البنك اتسرق وانتو شايفين بعيون. ليكي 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 ليكي، يا عيب الشوم عليك يا لكسي عم تسرقي البنك. طيب هو امر يعني انه عم نأمر، بس انه هو اكيد عن حقيقة ما لازم الواحد يسرق. So of course it's just in a game we're stealing يعني okay. So now where are you Lexi? Come on, let's go to, oh my god, my friend joined. رفيقتي شو اسمه هيدا 24. حقول لهم بيت 24. ايه okay يلا 24، تعال 24. فلوس تضوي ال AC، تضوي ال AC. okay خلينا نروح على هذا البيت. طبعا هن وينهم هدول؟ تعي يا مولي، مولي ميلي مولي، ما بعرف شو اسمها. Okay so come on, go inside and I will show them how you're stealing actually. Let's go in. It's your turn you guys to steal, it's not my turn because I did so many okay wait. خبصنا. تعالوا يا حبايب. ايوه okay انا لانه سرقت كتير بيوت ف yeah. Here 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 يا بنت الحلال، here يا عمري انت، هون here here, it's here. The شو اسمه هيدا، the safe is here يا عمري انت، the safe is here, the safe is here, yeah, it's here. Come on, it's your turn, come on. This is Lexi, okay, and this is Molly, M O L L Y. ايوه كفو والله انك كفو، كفو يا بنت الحلال، كفو كفو. okay كفو كفو كفو، اعطيني كفك، كفو يا بنتي. Okay, great job, great job girl, great job. Oh my god. Okay, come on, come on, quickly, she'll ban you. Quickly, يلا على السريع حطردك هلا من البيت. يا طردت مولي. مولي يا مولي، حظك يا مولي، مولي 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 مولي. I will لحظة مولي، شو اسمها هيدي؟ Lexi will dare you, Lexi will dare you. Okay يلا okay هي okay مولي، يلا يا مولي، يلا يا مولي. اي وقعنا مولي. انت Lexi will dare her، بس لانه شي يعني يكون حنون عليها. okay حلوين. طبعا نحن قلت لهم انه اعطيها يعني شي هيك حني عليها شوي لمولي، لان هلا هيدا يعني انه شي يكون منيح عليها، ما يكون شي كتير تقيل عليها، عرفتوا؟ فطبعا لانه هن اجانب بتعرفون يعني، عرفتوا؟ ف okay طبعا هذا الفيديو انا فكرتي يعني والله مش سرقته من حدا، صدقوني مش سرقته من حدا. Okay so she's in house 17. هلا هي ببيت 17. اول مره بحياتي بعرف اقرا. لحظه لحظه لحظه، لوين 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 مولي؟ Lexi will dare you, will dare you first. Okay قلت لها انه شو اسمها هيدي Lexi حتعمل لها dare. Okay يلا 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 قولي لها شي. طبعا هيدي رفيقتي لوري، يعني sorry لوري اذا عم تحضري هذا الفيديو، بس انه انا ما قدرت ارد عليكي. No, I'm first. She should dare you. Okay هقلها انت هيك بتكوني she should dare you or the video will end, will end. Okay طبعا هلا كم دقيقة صار لي عم صور؟ خلينا نشوف. 14 دقيقة يا تالا. ايه okay ان شاء الله تكونوا عم تحضروا الفيديو لهون. اذا عم تحضروا هون للفيديو حطوا لي قلبين. okay حطوا لي قلبين اذا انتم كنتوا عم تحضروا الفيديو لهلا، لان انا كثير بحبكم عن جد، انا كثير بحبكم. انا صدقوني انا يعني عم بعمل المستحيل كرمال اصور لكم videos، بس انا ما عم يخطر على بالي وما بدي اسرق تبول حدا وتقولوا لي عم تسرقوا عم تسرقوا هيك، يي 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 هتشوا علينا. ف let's end this video. يلا يا بنتي let's end the video. ياي okay so here okay okay. طبعا هلا قبل ما ننهي هذا الفيديو ان شاء الله تكونوا استمتعتوا. ما تنسوا تشتركوا تحت القناة، تفعلوا زر ال like وفعلوا الشير عشان كل فيديو انا بنزل يصلكم باسرع وقت. وهلا حترجم طبعا. So I wish you liked this video and do not forget to like and share and subscribe in this video. And I love you so much you guys. See you in another videos. And I love you Lexi, you're the best friend, and I love you Molly, you're also the best friend. But okay, so Lori, I'm really so sorry, but we are doing a video so nobody knows you. Okay بحبكم كتير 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 كتير. بشوفكم بالفيديو الجاي، bye. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا والله.